اجي يا اختي، اجي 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 بلاتي، اجي دي معاك هاد الوصفة الرائعه، غتعجبك وغتعجب وليداتك وغتعجب مول الدار. حلوة د la crème بدون فرن، كتجي كتحمق، بدون بيض بدون دقيق، كتجي رائعة البنات بزاف بزاف بزاف. انا متاكدة غتعجبكم، الا شفتوا الطريقة غتبهروا فيها، رائعة بزاف البنات. بقاو مع الفيديو حتى الاخر، ما تمشيو فين. ديروا واحد ال like اللي كتحفزنا، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر البنات، ونقولوا بسم الله على بركة الله، ونمشيو للمقادير وطريقه التحضير باش تشوفوا هذه الحلوة. كتجي رائعة البنات، زوينة بزاف بزاف. بلا ما نطول عليكم، يلا البنات شوفوا الطريقة ديال الوصفة ان شاء الله. باش كنعرفوا راه عجبكم بزاف بزاف. ديروا ديال لايكات بزاف البنات. شوفوا الداخل ديالها. بلا ما نطول عليكم، بسم الله على بركة الله، ونمشيو لطريقه العمل ان شاء الله. وهانتوما معايا، ما تمشيو فينا البنات. وهنا البنات غنديروا الكريمة ديالنا هي الاولى غنصايبها. عندي باكية ديال الكريمة هي الاولى غادي نديرها، معاها كاس الحليب البنات، كاس الحليب، وغنطربها مزيان وغنخليها على جنب. عاد نبدا ان شاء الله التيراميسو ديالي. وهنا غندير تيراميسو ديالي البنات، غير كنوريكم هذه اللي كندير. درت كاس ديال القهوة مع الماء سخون، قهوة سريعة الذوبان مع الماء سخون البنات، وغادي نبدا نغطس فيه هذاك البيمو ديالي او تيراميسو. نتوما الا بغيتو الحليب ديروا الحليب البنات، داكشي اللي انا كيعجبني المذاق ديال القهوة البنات. هذا ما كان غادي نستفوه على هاد الطريقة البنات، على هاد الطريقة غنستفوها. بطبيعة الحال راه وليداتي كيعاونوني، راه يديداتو كيبانو. هذا ما كان المهم دائما مخشي معايا، ما ديوهاش عليها البنات. المهم راه دائما ولدي معايا مخشي، هذا ما كان. غادي نستفى على هاد الطريقة البنات. انا راه درت جوج حليوات، درت جوج، وحده درتها بالشكلاط، الداخل ديالها شكلاط، وحده درتها بكاكاو المر من الداخل. المهم انتم غتشوفوا الطريقات بجوج. جات اكثر من رائعة البنات، انا متاكدة الا درتوها غتعجبكم وغتعجب وليداتكم. من طبيعة الحال ما تنساونيش من ال like البنات، كتبقاو مدهيين فيا وكتنساوني من ال like، ما تنساونيش من ال like. هذا ما كان. كنتمنى لكم البنات التوفيق والنجاح في حياتكم ان شاء الله، وداكشي اللي كتمناو الله يا ربي سبحانه وتعالى يوصلوا لكم يا ربي ان شاء الله. المهم انا راه فيا شوية الهضرة ما ديوهاش عليا، موانسه معاكم. هذا ما كان. غنبقى على هاد الطريقة البنات حتى نساليها كاملة كاملة بحال هكذايا. المهم الفيديو راه شارح راسو البنات. المهم هاد الطريقة زوينة، كنبدلوا الطريقة المعتادة اللي كنديروا بها تيراميسو البنات. بعدا فوق وحده ما ديوش عليا راجله. هذه الثانية البنات رانا درت جوجات كما قلت لكم، وحده درتها بالشكلاط، درت في وسط منها الشكلاط، وحده درت وسط منها. ضروري تفرشوا البنات شي حاجة من تحت، ضروري، يا اما carré ديال الزبدة يا اما السلوفان، ضروري. انا غير بغيت معكم كنهضر معكم باش غتشوفوا شنو غادي ندير. وهنا غادي ندير الكريمة البنات، ندير الكريمة وسط منها. ملي كنسرحوها كنديروا الكريمة وسط منها، كنسرحوا الكريمة بحال اللي غنديروا حلوة د la crème هكذايا، كنسرحوها كاملة وكندردروا فوق منها الشوكولاتة. نتوما كتعرفوا الوليدات كيبغيو الشكلاط بزاف. درت وحده كما قلت لكم بالشكلاط، وحده بكاكاو المر، وحيت كانوا عندي الضياف داكشي علاش درت جوج. كانوا الضياف، كانت الهايلاله البنات، كان الغوات والصداع. نتوما كتعرفوا ملي كتكون الدار عامرة راه الصداع صافي، هذا ما كان. المهم كنعمروها هكذا. الا بغيتوا البنات تعمروها بكاوكاو مهرمش، اللوز مهرمش، الكركاع مهرمش، كتجي رائعة من الداخل البنات. باش ما بغيتوا تعمروها عمروها، كتجي زوينة بزاف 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 البنات. وغادي ولكن ديروا ضروري كل كاغيط من التحت البنات، ضروري هذاك الكاغيط هو اللي كيعاوننا باش على حسب دير وسط منها شوية ديال الكاكاو المر. الا بغيتوا البنات ديروها ما ديروهاش، اللي بغيتو على حسب عينكم ميزانكم. ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش. وهانتوما البنات درت عليها كاكاو المر. شوفوا الطريقة اللي غادي ندير لها البنات. بحال هكايا. وغادي نستعنوا بهاد الكاغيط البنات، هو اللي غيخلينا نروليوها بهاد الطريقة زوينة بزاف بزاف بزاف. ما تخافوش منها البنات، واخا راها رهيفه ما تخافوش منها. صافي، وغادي نسدوها وغادي نخشيوها في المجمد. التيراميسو ديالي من الفريكو البنات، ها نتوما قاده هكا هاد الطريقة زوينة بزاف بزاف البنات. ها نتوما دابا شديت الشكلاط ذوبته وغادي نخويه فوق منها. نتوما ديروا اللي عجبكم باش ما بغيتو تزوقوا الزواق. درت ليها الشكلاط، درت عشوائي البنات. دابا غادي ندير لها شوية كاوكاو من الفوق وغنخليها بلاتي شوية وعاد نكمل ليها الزواق ديالها ان شاء الله. وهانتوما معايا كتجي اكثر من رائعة البنات، زوينة بزاف وانا متاكدة غتعجبكم وغتعجب وليداتكم من طبيعة الحال، كتجي رائعة. دابا غادي نجمعها البنات وغادي نخليها شي شوية في الفريكو بيد ما تشد عليها الشكلاط، وغادي نرجع معكم ان شاء الله باذن الله. وهذه هي النتيجة الاخرى البنات، جات رائعة زوينة بزاف بزاف بزاف. غادي نزوقها بهذا الشكلاط الابيض البنات، نتوما زوقوها باش ما بغيتو وبداك الشيء اللي متواجد عندكم، هذا ما كان البنات، المهم هو نديروها. اسمحوا لي كان الهراج عندي، يعني الغوات النيت كانوا عندي الناس الدنيا عامرة والهراج، هذاك الشيء علاش قطعت الصوت. المهم كنتمنى البنات، كنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش من like، التعليق الزوينة ديالكم اللي كتحفزني. وفي الحقيقة هذا الفيديو جا رائع رائع بزاف بزاف، هذه الحليوه رائعة، انا متاكدة غتعجب وليداتكم، وانا قلتها بزاف د الخطرات غتعجب وليداتكم. ما تنساونيش من like البنات، ونقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر باذن الله. من طبيعة الحال غنقطع لكم تشوفوا الداخل ديالها كي داير، وبسلامه عليكم البنات.